رجعنا لكم بعد الفاصل، أو بالأحرى رجعنا لبعضنا البعض، أنا وأنتي نكمل موضوعنا عن تقدير الذات. إذا قلنا إحنا أنت كيف تنظري لنفسك، كيف صورتك عن نفسك هي هذه اللي تخلي الناس تتعامل معك بناء على هذا الأمر. طيب إيش كمان شيء مهم في مسألة تقدير الذات؟ إذا أنا حسيت نفسي إن أنا ضعيفة، بطبيعة الحال مخي رح يعطيني كل الأفكار اللي تدل على إن أنا ضعيفة، معناها إن أنا ما أقدر أسوي شيء. إذا اليوم أنا قلت والله أنا ما أقدر أسوي الشغلة الفلانية، عقلي حيقول لي صح والله أنت ما تقدر تسوي الشغلة الفلانية. فبالتالي أي فكرة أنا اليوم رح أعطيك إياها أن أنت تكوني قادرة تسويها، أنت مقتنعة أنك ما تقدر تسويها فما رح تسويها. لكن إذا أنت اعتقدتي وقلتي لا أنا أقدر أسوي الشيء الفلاني، أنا أقدر أدرس الشغلة الفلانية، أنا أقدر أتعلم الشغلة الفلانية، أنا أقدر أتغير وأصير كذا، عقلك رح يقولك صح أنت تقدري، وحيعطيكي كل الأفكار اللي تعزز قدرتك على هذا الشيء. وهذا حقيقة ترى الله سبحانه وتعالى إيش قال؟ إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إيش معنى هذه الآية؟ معنى هذه الآية إنه أنت اليوم لما تغيري طريقة نظرتك لنفسك، تغيري طريقة تفكيرك في الحياة وفي الناس وفي نفسك من باب أولى، رح تتغير مشاعرك بناء على تغير أفكارك. مشاعرك لما تتغير سلوكياتك رح تتغير، سلوكياتك لما تتغير نتائج الأعمال تبعك رح تتغير. إذا قلتي أنا شاطرة والله في الدراسة الفلانية وراح أنجح وراح أتفوق، عقلك رح يعطيكي 100 سبب وسبب يخليك تكوني أشطر واحدة، ويعطيكي كل الأفكار اللي تخليك تكوني شاطرة. إذا قلتي أنا والله ناجحة ومتفوقة وأقدر أحتوي أولادي وأقدر أصبر عليهم وأقدر أفهمهم وأقدر أنتج أجيال صالحة، رح يعطيكي الإيحاء الذاتي إنه أنت بالفعل تقدري. فكل الأشياء من حولك رح تنظري لها بناء على هذه الفكرة اللي هي في داخل ذهنك. إذن صورتك عن نفسك تأثر على طريقة تلقيك أو تعلمك من مهارات الحياة أو تطوير ذاتك في الحياة. طيب الناس اللي أو النساء اللي هم ما عندهم تقدير جيد لنفسهم، كيف ممكن نحل مشكلتهم أو كيف نخليهم يرفعوا مستوى التقدير الذات اللي ممكن يكون عندهم؟ ببساطة أول حل هو أن أنا اليوم لازم أتقبل نفسي زي ما هي. إيش معنى أتقبل نفسي؟ معنى أن أنا أقبل نفسي زي ما أنا، بعيوبي، بأخطائي، بنقاط ضعفي، بنقاط قوتي، بشكلي، باللي الله سبحانه وتعالى أعطاني إياه. معناها أني أنا أحب نفسي زي ما أنا، زي ما أنت اليوم تحبي ولدك بكل عيوبه وأخطائه وتجاوزاته، لأنه كل شيء لحاله. يعني ما في تكره ولدها، نفس الشيء ما في واحدة تكره نفسها. المفروض أنه كده، أنك ما تكرهي نفسك ولا تكرهي نقطة ضعفك. أنت مثلا شخصيتك ضعيفة مثلا، ما تكرهي نفسك عشان شخصيتك ضعيفة، بالعكس دائما لازم تقولي بينك وبين نفسك أنا أحب نفسي حتى لو كانت شخصيتي ضعيفة، أحبها على أي حال وأتقبلها زي ما هي. لكن إيش معنى هذا الكلام؟ معناه أني أنا أتقبلها زي ما هي، لكن أعمل على تقوية نقاط ضعفي. لما أنا أعرف نفسي مثلا أنه أنا قليلة الحظ مثلا في الشكل أو في الجمال، معناها أني أنا أتقبل نفسي زي ما هي، ما أرفض نفسي. الله سبحانه وتعالى خلق الناس أشكال وألوان، والجمال أشكال وألوان. واليوم أنت لما تقولي أنا ماني حلوة، هذا رأيك أنت بس، مو رأي الناس ولا رأي أي شيء. الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان في أحسن تقويم. معناه أنت عندك معيار خاص فيكي على أساسه قاعدة تقيسي نفسك، ولا ممكن أحد ثاني يشوفك أجمل وحدة في الدنيا. فالمسألة نسبية، فهنا ما تحكمي على نفسك أبدا ولا تحكمي على أي شيء. أنت مثلا ما كملتي تعليمك، ما تكرهي نفسك عشان اليوم ما كملتي تعليمك، لا. إذا أنت مثقفة خلاص أنا أقبل نفسي زي ما أنا. هذا اللي لازم تردديه دائما مع نفسك، أنا أحب نفسي زي ما أنا وأتقبل نفسي زي ما أنا، وما أحب أني أنا أزعل نفسي أبدا. ما تنتظري تسمعي هذه الكلمات وهذه الجمل من الناس. إذا أنت ما تعرف تقولي هذا الكلام لنفسك، لا تطلبي من الآخرين، لأنه روحك وهذه اللي بين جنبيكي أولى الناس أنه أنت ترعيها، مو ترعي الناس الآخرين. يعني مو تهتمي اليوم بزوجك وأولادك وأخواتك وأخوانك وصحباتك وتنسي نفسك، لأنه في رحلة الحياة في مرحلة معينة راح توقفي أنت ونفسك فقط مع بعض، وحتكتشفي أنه أنت خسرتي شيء كثير جدا لما كان تركيزك دائما على الخارج، على من هم حولك، لكن أنت ما ركزتي على نفسك. فهنا إذن أول حل أنك تتقبلي نفسك بدون شروط وبدون قيود، يعني تحبي نفسك زي ما أنت وتحترمي نفسك زي ما أنت. طيب هذا أهم شيء وهو أول شيء، إذا إحنا قدرنا نسويه ونركز عليه أكيد رح نقدر نرفع من مستوى تقديرنا لذاتنا. طيب نرجع لأساس المشكلة. إحنا طيب من فين جات المشكلة هذه؟ مسألة إنه أنا ما عندي تقدير لنفسي أو تقدير لذاتي، من فين جاتني هذه المشكلة؟ ممكن دائما نتساءل أنا وإنتي هذا السؤال.
هذه يا عزيزتي المشكلة جات من القدم، من البرمجة القديمة جدا، من الناس اللي يهمهم أمرنا. ممكن يكون الأب، ممكن يكون الأم، الناس اللي في بداية حياتنا يشكلوا شخصيتنا هم آبائنا وأمهاتنا وأخواننا والمحيط القريب، ممكن أعمامنا وعماتنا وأصدقائنا. هدول كلهم يأثروا علينا في البرمجة. إذا أنت أمك تقول لك شيء مثلا سلبي ويركز أبوك على الشيء السلبي فيكي، أنت تصدقي هذا الكلام. ليش؟ لأنه أنت تثقي في كلامهم ورأيهم وحكمهم. لكن لما تكبري وتكتشفي أنه كل الأفكار هذه جاتك من البرمجة الخاطئة، الآن أنت لازم تتحملي مسؤولية نفسك وإصلاح هذه الأمور، يعني تنظفي داخلك. مو تقولي مثلا العمر خلاص مر وإيش نسوي وخلاص ما بيجي من العمر قد اللي راح. لا، النبي صلى الله عليه وسلم قال إيش؟ إذا كان في يد أحدكم فسيلة يعني وقامت الساعة فليزرعها، أو فيما معنى الحديث يعني إيش ما يبقى من عمرك لازم تصلحي الأشياء كثيرة جدا. البرمجة الخطيرة هذه اللي احنا تلقيناها منذ الصغر وخلتنا نحن نشك في نفسنا ونقول نفسنا احنا ضعفاء، أنا بدون أولادي ما أقدر، وإذا ما عندي أولاد ربي ما رزقني أولاد معناه حياتي ناقصة، وإذا ما حبني زوجي معناه حياتي كارثية، وإذا الناس ما تقبلوني معناه هذه مشكلة. هذه البرمجة كلها تحتاج تنظيف. أنت اليوم لازم تحبي نفسك وبس، وتقدري نفسك وتحترمي نفسك وتتقبلي نفسك زي ما هي. اللي برا خارج نفسك هذول زوجك، أولادك، الناس، الجيران، حبوكي أهلا وسهلا، ما حبوكي مشكلتهم هذه، بس مو مشكلتك. أنت مشكلتك أهم شيء عندك أنك أنت ما تكرهي نفسك، لازم تتقبلي نفسك زي ما أنت. وهذا الشيء لازم ننتبه له مع أولادنا. أنا اليوم إذا أبغى أتقبل نفسي وأرفع من تقديري لنفسي، معناها أن أنا لازم أكون أعرف المشكلة تأتي من عندي أنا. اليوم أنا ما أعطي وصف لسلوكيات أولادي أو أشكالهم، ما أعطي رأي فيهم، ما أقول والله بنتي هذه أحلى من بنتي هذا، أو ولدي هذا أذكى من هذا، أو هذا أشطر من هذا، أو هذا وهذا مشاغب، وأسمعهم هذا الكلام ويصدقوا هذا الكلام، وبناء عليه يطلع لي واحد معقد والتاني ما عرفت أتعامل معه. فلازم انتبه أنه تقديري لنفسي هذا يأثر على البيئة اللي حولي وعلى طريقة تربيتي لأولادي وتنشئتهم. يعني مسألة متراكمة تبدأ من عندي وتنتهي في الخارج. إذن هذه هي الأشياء المهمة جدا في مسألة تقدير الذات. تقدير الذات هو أهم شيء أنا وإنتي اليوم لازم نوقف عنده ونراجع أنفسنا ونشوف. كل يوم لازم تسألي نفسك، حتى لو تقديرك نفسك عالي جدا، في مرحلة ما رح يقل التقدير الذاتي هذا، أو تقديرك أو نظرتك لنفسك رح تنخفض. ممكن تمر بظروف، ممكن تمر بضغوطات، ممكن تمر بمشاكل كثيرة جدا، وهذا رح يخليك تشكي في نفسك وتشكي في حكمك على الأشياء وفي قدرتك على النظر للحياة بتفاؤل. بس هذا مو معناه أنه في مشكلة، معناها مشكلة. في شيء مهم جدا اللي هو لازم تسوي، أنك أنت ترجعي لداخل نفسك وتعدلي الميزان وتتقبلي نفسك زي ما هي. ولما ترتكبي الأخطاء في حياتك لازم ما تضخمي مسألة الأخطاء، ما تسعي أساسا لمسألة الكمال، أنه ما يكون في أخطاء في حياتك، وأنه حياتك لازم تكون 10/10 كأنك في المدرسة، وأنه المفروض ما يصير معاكي كده، وأنه أنت سويتي كده النتيجة لازم تكون إذن أفضل. مو لازم كده. تتقبلي الأخطاء في حياتك عادي جدا. لما تتكلم مع نفسك تقولي الأخطاء عادية جدا، وأنا إنسانة أول وآخر لازم أغلط، والمهم أن أتعلم من خطأي، لكن ما أجلس أجلد نفسي عشان خطأ سويته. وإذا فشلتي في شيء تقولي عادي جدا، ما في مشكلة إذا فشلت في هذا الأمر، العبرة أني أنا أتعلم الدرس وأنجح المرة القادمة. اليوم ما قدرتي تسوي شيء عادي جدا، ما في مشكلة. فأنت لا تكوني على نفسك أقصى شيء والناس يقسوا عليك وأنت معاهم، لا، المفروض أنه أنت ترحمي نفسك وتحبي نفسك وتقدري نفسك بطريقة فيها كثير من الشفقة. الراحمون يرحمهم الله، معناها أن الرحمة في الأساس لازم تبدأ أنت ترحمي نفسك، مو ترحمي ولدك وترحمي زوجك وترحمي أختك وتشفق على صاحبتك وعلى جارتك وما أنت عارفة تسوي هذا الشيء مع نفسك. لا، المفروض أنت تحني على نفسك وتحبي نفسك وتشفق على نفسك، وكل يوم في الصباح لازم تقولي لنفسك صباح الخير يا نفسي. ولازم كل يوم لما تتكلمي مع نفسك تتكلمي معها كأنك تتكلمي مع أعظم إنسانة في الدنيا وأكثر إنسانة تحبيها. لازم تتكلمي مع نفسك بشفقة ورحمة، وتتقبلي نفسك زي ما هي، وتجتهدي إنه أنت تحسني العمل وتتطهري من الذنوب وتتطهري من السلوكيات الخاطئة وتكوني أفضل، ويكون اليوم أنت شخص مختلف تماما عن أمس. ومو تجلسي مع نفسك لما تتكلمي مع نفسك لوحدك تسترجعي اللي صار أمس واللي صار الشهر اللي فات والسنة الماضية، ولو يرجع فيها الزمان راح أسوي كده وكده وما كنت سويت. لا، خلاص،
في الزمان الماضي كل اللي سويتيه بالقدرة اللي كان عندك وبالعلم الذي كان عندك. الآن أنت إذا عندك هذا العلم الجديد وزاد علمك، معناها أنت لازم تكون شخص مختلف، لأنه الذكاء أنه الإنسان لما يتعلم يكون شخص مختلف، مو يظل على نفس النقطة ويتعامل بنفس الطريقة وبنفس السلوكيات مع الجميع ومع الآخرين ومع الحياة. في الختام أتمنى أنه أنت تكوني اليوم استفدتي من هذه الحلقة في أنك تنظري لنفسك نظرة فيها حنان وحب وعطف وشفقة، وأنك تعتبر نفسك تلميذة في رحلة الحياة أو في مدرسة الحياة، تتعلم كل يوم شيء جديد، وما تتأخر عن التعلم بحجة أنه تأخر الوقت ولا العمر مضى وأنه خلاص ما في شيء، ما في فائدة من أني أغير شيء في نفسي. بالعكس، العلم دائما ممتع وجميل جدا، ويخليك تشوفي الحياة من منظور مختلف وطريقة مختلفة ومن ارتفاع مختلف، حتى تستمتعي وانتي في الحياة الدنيا. أتمنى ألتقيك في اللقاء القادم وانتي بخير وصحة وسلامة، في أمان الله.